السلام عليكم. جينا اليوم باش نوريكم كيفاش تطلعوا على النقاط الشخصية ديالكم وكاع المؤشرات المتعلقة بالمبيعات ديالكم. اولا كيخصكم تكونيكطاو في l'espace consultant ديالكم. كنجيو لهنا كنضغطوا على espace consultant، من بعد كنضغطوا على se connecter. من بعد كنجيو هنايا كندخلو ال Gmail ديالنا اللي كنتكونيكطاو به في l'espace consultant ديالنا بحال ديما. ومن بعد ال mot de passe ديالنا، من بعد كنوصلوا لهاد الصفحة هذه. هاد الصفحة كتعطينا النقاط ديالنا ونقاط الشبكة ديالنا. فهنا في هاد المربع الاصفر هما النقاط ديالنا الشخصية، هنا هاد المربع الاخضر هما النقاط ديال الشبكة ديالنا، هنا هاد المربع الاحمر هو شحال من واحد انتدبنا، ومن بعد هنايا هو المركز ديالنا. هنا كيعطيونا على 6 اشهر اللي فاتت شحال من واحد قلنا ليه الانتداب ديالو في الشبكة ديالنا. هنا النقاط الشخصية ديالنا على طول 6 اشهر الماضية، هنا النقاط ديال الشبكة ديالنا اللي تحققت في 6 اشهر الماضية، هنا les commandes ديالنا في 6 اشهر. وهنايا normalement تيكون عندك الاسماء ديال الناس اللي في الشبكة ديالك بكاع المؤشرات ديالهم. هنايا المجموعة ديال les commissions، وهنا فين كطالع على المركز ديالك، فين ما كتطلع المركز فهنا كدير l'actualisation ديالها كيبين لك المركز ديالك بكاع المؤشرات ديالو حتى هو.